السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناस। अब इनको हम सब एक दफ़ा इकट्ठे पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.